رئيس أوافي وشاعر المنبر، وبكل حفلي في إلو محضر. تحدى كبار الشعر بالحفلات مثل ما تحدى الشعر عنتر. أقدم لكم الشاعر مارون داير. مارون واحد مخلص القيم بدنا عليه. في خبري زارني الشاعر لطيف وقال لي عشنا أنا ومارون أيام الهنا وطلته بتزيح عن قلبي الضنا. نائب رئيس الشعر بيزور الرئيس لكن بعكس الأمر عم زوره أنا. أنا بقوله لتقول هالدرب المعارف غيرها بزيارتك خالفت وجهة سيرها. ما في فرق بين الرئيس ونايبه لما الزيارة يكون واضح خيرها. شعري دفعني بعاطفة شديدة وقال لي عن الديوان شو قلك. أبواب شعرك كلها جديدة وما عرفت أي باب دقلك. شعرك سألته بألف تغريدي وما جيت حتى كنوز أصغلك. أولى دروب مجدك شقها بإيدي ما المجد مية درب شقلك. ما جيت حتى كنوز أصغلك أولى دروب مجدك شقها بإيدي ما المجد مية درب شقلك. انبيدي عصرت بكاس تمهيدي حتى تهاني الناس انقلك. ان شاء الله عزوقك يطلع انبيدي ان كملوا خفيف عليك مفعول وعيار الخفيف بعود تقلك. جمعت من عمرك ثقة وخبرة بكتاب شعر انخط عذوقك. مع كل كلمة شعر في عبرة فيها معبر عن مدى شوقك. عيونك العطيت للبشر عبرة لبست فرحها اليوم من طوقك. وحنجرة شعرك علت النبرة تتنال خيرات السماء والأرض وتنزل بركة الرب من فوقك. إن شاء الله يا خي كتابك المطبوع يحظى بناس تقدر فنونه. بحب القراية يكون إلها ولوع تقرب تروي كل مضمونه. وكل ما الفكر للتغذية بجوع خبز العلم بحق ظنونه. بإحساس حاوي دفئة الينبوع بشاعر مسيهر عالوفا عيونه. بهنيك عالشعر الحلو الموضوع بكتابك المنصان بحصونه. وحتى بزجلنا يكمل المشروع مطلوب معنا تشاركوا يا ناس ومطلوب دعم شعرنا تكونوا. وبعرف لطيف كتير حساس ورهيف ظهر شعوره للخليقة وما بطن. هو وخيو عائرس بيو نظيف زادوا كنوز العبقرية والفطن. اتغرب الموطن من حكم فاشل مخيف ولو ما غراب الشر بالموطن قطن. ما كان عن غربي اجا الشاعر لطيف ولكان ألف للوطن غربة وطن.
بعرف لطيف كتير حساس ورهيف ظهر شعوره للخليقة وما بطن هو وخيو عارس بيو نضيف زادوا كنوز العبقرية والفطن اتغرب الموطن من حكم ظالم مخيف ولو ما غراب الشر بالموطن قطن ما كان عالغربة اجا الشاعر لطيف ولكان ألف للوطن غربة وطن